مجموعة من السهرات اللي كتقاموا اللي كيجيبوا السياح. هنا كاين les activités de divertissement. هذه المنطقة كما قلنا mini désert، لان les agences touristiques اللي كيجيبوا السياح اللي كيكون عندهم غير واحد يومين ولا 3 ايام في الوقت ديالهم في العطله، فإن بلاصة ما يديهم لزاكوره ولا المرزوقه راه كيجيبوهم من المنطقه. حنا كنديروا مجموعة من les activités اللي كاين donc مجموعة من les activités اللي كداروا اللي يمكن الناس اللي قرابين ديال تيزنيت والاقليم ديال الجهة باش يزوروها حتى هما يستفيدوا. كوزرو، التكريم ديال حسن ارسنوك ديال المنطقه، كاين التكريم ديال الطاقم ديال البرتقاله، المرحوم ابراهيم ايت القاضي اللي كان comédien franco-marocain اللي هو ولد المنطقة اللي كان مشارك معاهم في التصوير ديال الفيلم. كاين واحد التنمية سياحية هنا، كاين المركز السينمائي اللي كيعرض الافلام في الساحة الليليه، هنا التنشيط ديال الفروسيه، هنا كذلك واحد الورشة كتشوفوا مجموعة من الفاعلين، كاين مزند ديال تيميتار، استاذ عمو، السي الخطابي، زين همو، مجموعة من الورشات اللي كدار دائما في هذه العلاقة ديال الترويج التنمية الثقافية والسياحيه.